شو؟ بشري وين فرزوكي؟ ستوكهولم. عن جد عم تحكي؟ بربي لك ألف مبروك. هاتي بوسة، هاتي بوسة. لك على شو ألف مبروك؟ بصراحة خفت، يعني من يومي وأنا عايشة بضيعة صغيرة. أنا لما كنت أنزل على الشام، اللي هي الشام كنت ضيع فيها، على القليلة هنيك بيحكوا عربي مثلهم، مو مثل هون بستوكهولم كتير كبيرة وفوقها بيحكوا سويدي. أنتي طمنيني، وين فرزوكي؟ أنا لآخر الدنيا. وين؟ فوق على الشمال، فوق انشلفت على قرنة اسمها برندا، بربرندا، هبرندا ايه. يا الله ليكي ايه بكره ولا يهمك بتصيري تتعلمي وبتعرفي ستوكهولم كلها شبر بشبر. بصير اجي بزورك وتاخذينا جولات سياحيه. يا عليك ان شاء الله. انا اذا بقدر اخذك من بيتي على السوبر ماركت اللي جنبي بكون ما حدا قدي. انتي بتضلي هيك؟ مو عاجبك شيء؟ مو عاجبتك ستوكهولم؟ امشي بتضلي تفضلي لك بتضلي. لازم اخذ القطار الاخضر. منين بده يجي القطار الأخضر؟ منين بيلاقي حدا يحكي عربي؟ زي ما بقولها خيا، يا اخي البنات زي الهم على القلب واقفين طابور. هي البنت بتيجي لعندك بتقول لك اسمع انت عجبني ممكن احكي معك، انت يا بتقول لها يا بتقول لها لا، عادي. يا زلمه بلد الحريات هي، شو مالك؟ في الشقرة الطويلة القصيرة عيون زرق خضر زي ما بتحب. عربسكا؟ اسمع ابو حميد، في صبية حلوة صغيرة وقطة اجت لعندي وقال انا عاجبها وحابة تحكي معي. يلا بحكي معك يا وردة، روح باي. اهلا خالتي. عرفتك من ملامحك انك عربي. شو بدي اقول لك، لو سمحت انا جديدة هون بستوكهولم وما بعرف شيء. من وين بيجي القطار الاخضر؟ عفوا ايش هو؟ قالوا لي بتركب القطار الاخضر، شايفتهم كلهم زرق. قصدك الخط الاخضر. شو بتفرق؟ خالتي هون بستوكهولم القطارات كلها زرق، بس في اشي على الخريطة اسمه الخط الاخضر. ايوه هذا هو، روحي لحقيه روح. ايوه شكرا. مع السلامة شكرا كثير. باي. شكله ضحك علي، صار لي أكثر من ساعة هيك وهلا ما وصلت. تعال نرجع 10 دقايق بتكوني واصلة. عربسكا؟ عربسكا؟ وي بيان سور جو بارل عربي. قلت لك وي انا نهضر العربية، تفضلي. إذا أنت عربي ليش ما بتحكي عربي؟ نعم يا خالتي أنا أتكلم اللغة العربية، تفضلي. طيب لو سمحت، أنا جديدة على ستوكهولم وما بعرف شيء. إيه لو سمحت، هذا هو القطار الأخضر اللي راكبين فيه؟ مسكينة هاك البحرة. إيه أنا كامل مبحرين بهذه الدنيا يا طيب خالتي. ماشي شوف لي اسم هالمحطة ليكون قطعناها وما انتبهت. هذه
روحي الخريطة روحي. يجب أن تجري هنا، ولكنك أنت هنا. يجب أن تذهبين إلى هنا ومن ثم تنزلين هنا. كأنه بعيدة كثير. انزلي هنا خالتي عزيزة. شكرا. انزلي مع السلامة. شكرا. ربي يكون معاك. هاي هنا من بعد جت هنا. خالتي العزيزة، لقد هبطت في البلاصة الغالطة. يا إلهي. Station avstigning för samtliga. Ingen påstigning, avstigning för samtliga. أرابيسكا؟ ايوه حضرتك، انا بتكلم عربي. انت عرفتيني ازاي؟ عرفتك من ملامحك إنك عربي. لو سمحت، هذا عنوان بيتي، تقدر تدلني عليه؟ بدي روح على بيتي. انت ضايعه يا مدام؟ ضايعة. عادي، كلنا بنضيع. ما تتوتريش، خليكي ريلاكس، انا حوصلك. شكرا كثير. تفضلي يا مدام. شكرا. اقدر اساعدك. لك بدك يعني اخذك وفتلك وجيبك. والله شكلي مو بس على السوبر ماركت اللي جنبنا ما رح اعرف اخذك، يمكن حتى على بيتي ما رح اعرف دلك. القطارات هون اشكال والوان، والبلد كبيرة وانا مثل الاطرش بالزفة. سمعت انه في مدن صغيرة بيمرق فيها باص واحد كل ساعة، دخلك عندك هيك الوضع؟ سمعت كمان انه فينا الواحد يبدل بيته ببيت حدا تاني. لما سمعت هيك فورا فكرت فيكي. لك ايه، مو انتي كنتي حابة ستوكهولم وحاستيني عليها؟ تعي لهون وخدي بيتي وقضي وقتك بالقطارات الاخضر والاحمر والازرق والاصفر، وانا بقعد ببيتك بهاربرندا. هاربرندا كان اسمها مو؟ بس اسمعي، عندي شرط واحد، اني اقدر لف هاربرندا كلها بنفس الباص، يعني انكترت باصين. شو قلتي؟